السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشروبنا النهاردة كلنا في البرد والشتاء بنعاني من الكحة، خصوصا أطفالنا الصغيرين حلوين، سواء الكحة الجافة أو المصحوبة ببلغم، أو مصحوبة بسعال شديد. المشروب بتاعنا النهاردة مشروب روعة روعة عن تجربة. هو الكزبرة مع النعناع الأخضر. والكزبرة اهي دي شكلها. انا بجيبها حب ونطحنها عشان تضمني انك خدتي كل فايدتها. وبتغلي الكزبره مع النعناع. الكزبره يا جماعه مسكنه للالام، بتقضي على البكتيريا، فيها فيتامين سي، فيها كالسيوم، فيها مغنيسيوم. بالاضافه النعناع ان هو طارد للبلغم وملطف للرئه. مشروبنا من تالت مج، بنغليهم الاتنين مع بعض وخلاص على كده. مشروبنا مفيد للأطفال من عمر شهور ومن عمر سنين. مفيد جدا ومهم جدا للكحة، وبيقضيلي على الكحة تماما، ومش هتحتاجي علاج ولا أدوية. وهتجربوه إن شاء الله، تدعولي وأتمنى